الاوتفيتات اللي نسقتها لكم. هو هذا ال outfit اللطيف اللي يكون بهالشكل باللون النيلي والوردي، والديل كلش حلو راقي، والقميص بعد احلى. خلي اشوفكم الالوان اللي وفرناها بهذا القميص. متوفر باللون الاحمر، ايضا اللون الاخضر والازرق وال off white واللون الوردي الفاتح. الوانه كلها حلوة. سعره كان 29 وربع، بعد التخفيض صار سعره 24 ونص فقط. طبعا اكو موديل ثاني يكون نفس النقشه، نقشة مختلفة بس يكون نفس ال design بهالشكل. إذا حبيتوا تلبسون رسمي أو بنطلون قماش فهذا الموديل كلش راح يفيدكم. وتوفر بالألوان الحلوة بهذا اللون، أيضا اللون البنفسجي. ألوانه كلها حلوة، تكون بها mix مال الألوان كلش لطيف. وراح أشوفكم بعد مجموعة من الموديلات اللي وفرناها لكم اللي تكون بهالشكل. بس باعوا لي جمال الفيكة، تكون بهذا الجمال. الألوان مالته بعد أحلى باللون البرتقالي والخردلي والسمائي والبنفسجي وال off white، بهاي الخامايه الحلوة والراقيه البارده اللي احنا نحتاجها بهاي الايام لان درجه الحرارة كلش قوية. ايضا هذا الموديل يكون بهالشكل، اللي يحبون الموديلات ال half وفرنا لكم اياه بالوان كلش راقية. هذا اللون، ايضا اللون الوردي. موديلات كلش حلوة وجميلة كلها متوفرة داخل كوخ شارع فلسطين. اذا حبيتوا هاي الموديلات تقدرون تنورونا او تقدرون تطلبوها عن طريق الاونلاين.